السلام عليكم البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين وكل حاجة مليحة في حياتكم يا رب العالمين. وراني طليت لهذا اليوم مع طلة عبد الهادي الزين وزعيم الزعماء عبد الهادي اللي ربحت عليه. بكيت بزاف كي رفدت بيه، ولكن في الاخير الخير فيما اختاره الله، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم. في هذا الفيديو البنات راح تعيشوا معايا اهم فيديو درته في حياتي واهم اللحظات اللي بيها تطورت في حياتي. ديرونا like و partage، واللي اول مرة تشوف قناة ام تقوى توبه، معاك ام تقوى توبه، جزائرية مقيمة في اسبانيا، ام لخمسة اولاد. وش تحب في حياتها؟ تحب تلوتشي، تحب تتقاتل على هذه الحياة، تحب تكافح باش تنجح، وتحب قصتها توصل صداها لبعيد، تحب قصة كفاحها وقصة نجاحها مع أولادها من وحد المنطقة جد نائية في إسبانيا إلى الشهرة العالمية، انتم قولوا هي، وإلى النجاح الباهر، لما لا. ايوا ما تنسوش تتابعوا صفحتي في الانستغرام ام تقوى توبه، نخليها لكم في اول تعليق وفي صندوق الوصف. واللي يعجبها محتواي اشتركي معنا لانه راح تستفادي بزاف وراح تستمتعي. واللي عاشوا معايا من بداياتي في القناة راح تفرحوا لي اليوم فرحه كبيرة وكبيره وكبيره، لانه انا هدفي في هذه الحياة انه نخدم باش نوصل، ماشي نوصل ونوصل، لا نخدم نتعب على بالي بلي راح ننال. في هذا الفيديو راح يعجبكم ياسر. اللي ساكنين في الجزائر ولا في اوروبا حبكم تبارطاجيوه بزاف باش تسمعوا اخبار ام تقوى توبه وين وصلت. ايوا ديروا لنا like البنات ما تنساوش، وال partage لانه هذا راح ينفعني. وبسم الله الرحمن الرحيم. راح نجاوبكم على اول حاجة. عبد الهادي يشرب من القرعة. على بالي كاع راكم تقولوا دوك عبد الهادي يشرب من القرعة، هذيك القرعة spéciale ليه، اسمها ما نشربوش منها احنا. وعبد الهادي نحيت له ال biberon، يشرب غير صدر الوالدة تاعو ويشرب كيما احنا بالكاس هكا. ربيت انا ولادي والحمد لله رب العالمين. ايوا صح راه يعاني شوية مع سنية، بصح معليش دوك يكبر وينساها كيما كامل الاولاد وكيما حنايا كيما تربونا والدينا. دوك راح ندخل لكم في صلب الموضوع. كيما على بالكم ام تقوى توبه في نهاية عام 2022 كانت لونسات مشروعها الجديد في بيع زيت الزيتون، ريحه بلادي من اسبانيا. زيت الزيتون ماشي تاع الجزائر، زيت الزيتون تاع اسبانيا، رقم واحد عالميا. كي يعطيو لهذه المنطقة رقم واحد عالميا لأنه علاه حللوا الزيتون، حللوا التربة، حللوا الشجرة، حللوا العباد اللي يخدموا فيها. ماشي عطاو لك زيت زيتون وقالوا لك روح. لا عزيزتي اسمع، على جال هذه كي نهضر على حاجة أني نهضر على حاجة وأنا على بالي وشنوها وش فيها. أهم من هذا وهذاك أنه زيت الزيتون البنات أنا عايشة معها أكثر من 16 ولا 17 سنة، وزوجي أكثر من 23 سنة في المجال تاع زيت الزيتون هذا، والزيتون والشجرة والمهم وبزاف أمور فيها. على جال هذه دايما كي تديريها في بالك بلي راح تشري زيت زيتون، راح تشري زيت زيتون حرة 100% تاع زيتون معصور ماشي مغشوش، هذه على ضمانتي انا. ومن بعد يجي la qualité est-ce que تعجبك ولا ما تعجبكش. 100% من الناس اللي شراو من عندي كمية قليله باش ما نكذبش البنات، وكو تعرفوني انا في صراحتي. شكون اللي قالوا لي ام تقوى توبه الزيت تاعك جاتنا شوية مرة وقاصحه؟ الناس اللي ما تعرف الزيت، مع كل احتراماتي للجميع، لانه كيشرو عليك 1000 مرة ومن بعد 900.99 تقول لك الزيت تاعك مليحة وحره وبنينه وبطاطا وبطاطا، وواحدة ولا زوج تقول لك شوية تحرق ام تقوى توبه وحاره. هنا تعرفي بلي ما تعرفش الزيت مسكينه، موالفه بواحد الزيت حلوة. وشنو هذيك الزيت حلوة؟ اصلا ما كاش زيت حلوة، الزيت اللي مطيبه، الزيت اللي فيها ال carcasse، هذه اللي راني نقول لكم فيها انا على بالي واش راني نقول. OK، وانا بنت الجزائر ماشي بنت بلد اخر، بنت الجزائر وعشت في الجزائر 17 حتى 18 سنة، وعشت في هذه البلاد 17 سنة، يعني نص العمر تاعي عقبته في بلادي. وشنو هو الموضوع اللي جات تهضر عليه ام تقوى توبه؟ واخيرا ام تقوى توبه دارت una tienda online، يعني درت بوتيك الناس تدخل وتشري منه. OK، ماشي ساهل، ماشي ساهل، ماشي ساهل، 3 خطرات بصح ولي الاخير. وفي الاخير قدرنا انه نوصلوا صدانا بريحه بلادي punto es، يعني ديري www. ريحه بلادي punto es. تخرج لكم تقوى توبه و la page تاعها وكيفاش تشري، فقط اللي ساكنين في اوروبا، لانه عندنا الارسال حتى الباب الدار وعندنا الارسال punto relais. علاش ما درتيش ام تقوى توبه la boutique en ligne هي الاولى كي بديتي تخدمي؟ ها نقول لكم علاش. بداية انا خدمت على ثقة الناس وخدمت على انه الزيت يحبوها الناس. موراها خلاص كي ندير la boutique en ligne وكانه البنات انا قاعدة والرزق يطيح، ما نتعبش فيها بزاف. OK، انا اللي ندير l'emballage، انا اللي نجيب الزيت، انا اللي ندير الكراطن c'est، بصح ما يقعدش عندك هذاك التواصل مع الناس بزاف اللي يدي لك كامل الوقت، وانا عندي التربيه، فهمتوني؟ يعني انا نرقد ونوض نلقى الناس راهي شرات الزيت تاعها، انا يبقى عليا نتاكد في الايميل من المعلومات الشخصية تاع الناس ونحول لهم. طبعا كما يحبوا هما، يحبوا حتى الباب الدار، يحبوا لل punto relais. السعر اللي كاين في la page ولا في la boutique en ligne تاع تقوى توبه السعر بالارسال، يعني هذاك هو، تخلصي الزيت وتخلصي الارسال وتخلصي الكرتونه وتخلصي الضمان تاع انها الكرتونه توصلك، هذاك هو السعر ثابت البنات، والحمد لله رب العالمين. La boutique en ligne تاعنا راهي تدور هنا www punto. دوكا نحبكم كاع اللي في الديار واللي تبعوني تمشوا تقولوا ريحه بلادي punto es، www punto ريحه بلادي punto es. سهلة كيفاش تدخلي تشري، تخلصي ب la carte تاعك. طبعا قلت لكم يخرجوا لي كامل المعلومات تاعكم، حاولوا انكم ديروا معلومات كيما راهي سوا سوا باش ما تغلطوش، باش ما نبعتوش الزيت لواحد اخرين. واي حاجة صرات ولا ما صرات ولا هكا يبقى عندكم الرقم الهاتف من la boutique en ligne، تدخلي direct لعندي للهاتف تاعي en cas ما يوصلكش ال pack، en cas غلطتي في المعلومات الشخصية تاعك، en cas خلصتي زايد، يعني كلش راح بالثقه. والناس شرات عليا البنات، انا خدمت 3 شهور بعت فيه 1000 جيريكا والحمد لله رب العالمين. ودرتو تحدي والله يا البنات، قلت له للزعيم الا بعت 1000 اعرف باللي كيما انا ما كانش. يا بنتي رحت اخر مرة ندير الضرائب البنات، نخرج يعني l'Hacienda، déclaration تاع l'Hacienda كل 3 شهور. الخوانفرا اللي هو l'avocado وال gestor تاعي قال لي مازال ما لقيتش مرا تلوتشي كيما انتيا، مازال ما لقيتش مرا valiente تدخل في المشاريع بخسارتها بربحها كيما انتيا، مازال ما لقيتش لا من español ولا منكم. والحمد لله الحمد لله الحمد لله البنات، بزاف عوائق لقيتهم، بزاف امور لقيتهم، بصح دائما الى الامام سير، دائما ما حاش نولي للور. راني نخدم على خمسة دراري، لازمني نوكلهم ونقريهم نكبرهم نوصلهم، ما نديرلهمش l'avenir، l'avenir يديروها لعمرهم، بصح على الاقل نعيشهم حياة مرتاحين شويه. والحمد لله، وانا بعد نريح روحي في دار اللي راح نوسعها ليا وعلى وليداتي. شكرا لكامل الناس اللي دعت لي بالخير وحبت لي الخير، شكرا لكم كاملين. La boutique en ligne تلقاوها في اول تعليق وفي صندوق الوصف. كاينين الناس راهم دخلوا وداروا الشراء منها، الحمد لله، لانه بعتها لهم في الخاص. الحمد لله الحمد لله، ثقة الناس هي الاهم. هذه هي جيريكا البنات اللي تعمدت هذه المرة ندير جيريكا ماشي transparent البنات، برك راهي الشمس تضرب فيها، راهي الجيريكا محمية من الشمس، حاجة مليحة هكا توصلكم، يعني الفيتامينات تاعها ما يروحوش. وما نهضرلكمش على اللون تاعها اللي خضرة الزيت تاعنا وبنتها عالمية البنات، في الطياب، للبيض، للسلاطات، مع الكسرة، وجاي كيما على بالكم الصيف، البيتزات، كلش تخدموها بها. والاهم انه كاين ناس قالوا لهم تقوى توبه راح نشرو cantidad مليحة باش ندوها معنا للجزائر، لانه والديهم قالوا لهم جيبوا لنا الزيت تاع ام تقوى توبه. شكرا لكم البنات، نحبكم ياسر. شكرا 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 اللي قعدت معايا لاخر الفيديو. ما تنسوناش ال like وال partage للناس اللي تعرفوهم في اوروبا وتبعتوهم لي باش يشروا. وباذن الله الايام القادمة بزاف مفاجات وبزاف افراح. تهلاو لي في راسكم ومع السلامه.